السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تي ديجيتال ولي فيديو ديال المراجعة. اليوم المراجعة ديال لامورتيسمون. كنا بدينا في الفيديو الاول بلي نوسيون دو باز ولي كونسيبت فوندامونتو. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي سيستيم دامورتيسمون، والفيديو الثالث ان شاء الله نهضروا على الكونطابيليزاسيون ديال لامورتيسمون ولا سيسيون ديموبيليزاسيون. لي سيستيم دامورتيسمون كاين سيستيم دامورتيسمون كونستون وسيستيم دامورتيسمون ديغريسيف. من الاسم ديالهم تيبان الفرق بيناتهم. سيستيم دامورتيسمون كونستون فيه لانويتي تتكون كونستانت، يعني لا بيرت دو لا فالور تاع ليموبيليزاسيون تتكون كونستانت. باغ كونطخ لامورتيسمون ديغريسيف لانويتي الاولى تتكون كونسيكونت وكبيره، ومن بعد لانويتي تتبقى غاديه وتتنزل ديغريسيفمون، تتنزل لا فالور. L'amortissement constant. Selon le procédé d'amortissement constant, le montant de la dépréciation annuelle reste constant pendant toute la vie de l'immobilisation en entreprise. يعني l'annuité ديال l'immobilisation تتبقى كل عام بنفس لا فالور ديالها، تتغيرش. الفورمule ديال l'annuité هي la valeur d'origine sur la durée d'amortissement ou la valeur d'origine fois le temps. شوفوا l'exemple. Une machine achetée, la acquise à 100 000 dirhams avec une durée d'amortissement de 5 ans. يعني le taux هو 100 sur 5 يعطينا 20%. L'annuité 100 000 dirhams divisé sur 5 هي 20 000 dirhams. ولا بالطريقة تاع le taux l'annuité هي la valeur d'origine fois le taux، يعني 100 000 dirhams fois 20% تعطينا 20 000 dirhams. Une remarque: les amortissements sont calculés à partir de la date de mise en service et non la date d'acquisition. يعني une immobilisation شريناها في الموا دافريل، ولكن l'installation la mise en service ما درناها حتى لموا جوان، يعني الحساب تاع l'amortissement غيبدا حتى لجوان ماشي من افريل. Aussi, lorsque l'acquisition est faite dans le courant de l'exercice, le premier amortissement est calculé en prorata temporis en mois. يعني une immobilisation درنا ليها لا ميز اون سيرفيس في الموا سبتمبر، يعني في هذاك العام شريناها في الموا في لاني 2015، درنا ليها لا ميز اون سيرفيس في الموا سبتمبر، يعني هذاك العام ما يتحسبش لامورتيسمون على الموا لاني 2015 كامله، غنحسبوه غير 4 تاع لي موا: سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر اي ديسمبر اون بروراتا بيان سور. الفورمول ديال لانويتي اون بروراتا هي لا فالور دوريجين fois le taux fois le nombre de mois sur 12. Le nombre de mois هما 4 اشهر اللي قلنا le nombre de mois اللي دوزات l'immobilisation في ذاك العام وسط l'entreprise. Ou la fraction d'amortissement non retenue lors du premier exercice en raison de l'application de la règle de prorata temporis constitue automatiquement le montant de la dernière annuité d'amortissement. يعني systématiquement 2015 درنا لا ميزون سيرفيس ديال ليموبيليزاسيون في الموا سبتمبر، هي حسبنا 4 شهور، يعني في لافان ديال لو دوري دامورتيسمون غيكون 8 شهور تاع الغوليكا اللي ما تحسباتش في العام الاول غتحسب في العام الاخر. العام فيه 12 شهر، بروميير غنحسبنا 4 تاع الشهور، يعني العام الاخر يكونوا 8 تاع الشهور. غنشوفوها في ليكزارسي في ليكزامبل. toute fraction d'un mois est considérée comme un mois entier. يعني une immobilisation درنا ليها لا ميزون سيرفيس في لو 29 افريل، ما نحسبوش غير 2 جور في افريل لو 29 et le 30، لا غنحسبوا الموا كامل ميز ابار اش من نهار دار لا ميزون سيرفيس. Le plan d'amortissement linéaire, il se présente sous la forme d'un tableau prévisionnel de la répartition de la valeur amortissable du bien par tranches successives et sur une période déterminée. يعني هذا البلان d'amortissement هو اللي تيطراسي لنا بواحد الطريقه اوردوني، عاود ما نبقاو نحسبوا كل عام بالفورميل هكا ها لانويتي تاع هذا العام، لا هاد الطابلو تعطينا دون مانيير اوردوني او اورغانيزي كل عام ها شحال يكون l'amortissement, ها شحال يكون الكيميل d'amortissement، ها شحال تكون لا فالور نيت d'amortissement en fin d'exercice. نشوفو ensemble.
dans un exemple. Une machine mise en service le 13 avril 2015 d'une valeur de 100 000 dirhams est amortissable en linéaire sur 5 ans. يعني هنايا من الأول بين لا فالور d'origine 100 000 dirhams durée d'amortissement 5 ans ولكن هنايا من الأول بين أن البروميير اني تاع l'amortissement غتكون اون بروراتا تمبوريس علاش لاباراي ولا لا ماشين ما تشراتش في الديبي داني ماشي في الموا جونفي تشرات في الموا دافريل يعني ملي تنقولوا تشرات في الموا دافريل غيتحسب من البروميير اني 2015 غتحسب من افريل حتى لديسمبر الا حسبناها نلقاو 9 موا 9 اشهر يعني العام الاول غيكون فيه بروراتا ب 9 اشهر كما تنشوفوا في الطابلو لاني 2015 غنحسبوا فيها 9 اشهر بلا فورميل 100 000 درهم فوا لوطو 20% fois 9 sur 12 غتعطينا 15000 درهم cumul d'amortissement 15000 درهم le VNA هي الفالور d'origine 100000 درهم moins le cumul d'amortissement 15000 درهم غتعطينا 85000 درهم deuxième année bien sûr ما كاينش بروغاتا غيتحسب العام كامل يعني لانويتي كونستونت هي 100000 درهم fois 20% غتعطينا 20000 غنزيدوها على 15000 باش تعطينا الكوميل دامورتيسمون 35000 عاوتاني الفالور دوريجين موان الكوميل دامورتيسمون 35000 غتعطينا 65000 2017 و 2018 و 2019 حيت حنايا في السيستم دامورتيسمون لينيير كلهم غيكونوا 20000 درهم 100000 فوا 20% وبيان سور هادشي تشوفوها في الطابلو الكوميل دامورتيسمون لا في ان ا باغ كونطخ في لا ديرنيير اني 2020 غيكون غير 3 موا على وداش لي موبيليزاسيون لهاد لا ماشين لا دوري دو في ديالها 5 ans الا جينا نحسبوها هنايا كاين 2016 عام 2017 عامين 2018 3 سنين 2019 4 سنين بلس 9 شهور ديال 2015 في الاول هي 4 سنين و 9 شهور اي بقى 3 شهور غنكملوها في 2020 حتى هي بالبروغاتا الفالور دوريجين فوا لوطو فوا نومبر دو موا سور 12 يعني 100000 درهم fois 20% fois 3 divisé sur 12 غتعطينا 5000 درهم و systématiquement cumul d'amortissement غيكون égal la valeur d'origine 100000 درهم ce qui donne une VNA égale à 0 valeur d'origine 100000 درهم moins cumul d'amortissement 100000 درهم غتعطينا ال VNA en fin de durée de vie ديال la machine هي 0 ندوزو دابا l'amortissement dégressif. Il s'agit d'un procédé d'amortissement incitatif pour l'investissement. Les premières annuités sont plus élevées par rapport à ce qu'elles auraient été dans le système linéaire. يعني حنايا في هذا السيستم d'amortissement dégressif l'annuité ما تتكونش constante بحال السيستم اللي قبل. l'annuité تتكون conséquente مهم وكبيره في العام الاول وتتبقى غاديه وتتنقص. هذا اللي تيخلي يشجع لي زونتربريز باش يديروا الانفستيسمون يعني تيمكنهم باش يسترجعوا الاموال اللي استثمروها في ديك لي موبيليزاسيون بطريقه اسرع الشيء اللي تيمكنهم باش يعاودوا الانفستيسمون بطريقه اسرع. في لامورتيسمون ديغريسيف كاين واحد لو كوفيسيون تنستعملوه وهذا الكوفيسيون تيتبدل على حساب لا دوري دو في. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اللي لا دوري دامورتيسمون ديالهم ما بين 3 à 4 ans تيكون الكوفيسيون هو 1.5. لي زيموبيليزاسيون اللي لا دوري دو في ديالهم ما بين 5 ans et 6 ans 2 ولي زيموبيليزاسيون اللي لا دوري دو في ديالهم اكثر من 6 سنين تيكون الكوفيسيون هو 3. دابا خاصنا نحسبوا نعرفوا شنو هو لو طو ديغريسيف. باش نعرفوا الطو ديغريسيف اللي غيمكننا نحسبوا لانويتي ديغريسيف الطو ديغريسيف لا فورمول ديالو هي لو طو لينيير اللي عرفنا كيفاش يتحسب فوا لو كوفيسيون اللي عندنا في هذا الطابلو. دونك لانويتي ديغريسيف est égal le VNA valeur nette d'amortissement fois le taux dégressif اللي شفنا كيفاش يتحسب. Une seule remarque, l'annuité dégressive est calculée pour la première année sur la base de la valeur d'origine. Bien sûr, première année, l'annuité dégressive ما غتكونش الفورمول ديالها هي VNA fois taux dégressif حيت bien sûr حنا يلاه بدينا ما كايناش واحد VNA هي la valeur d'origine. Je crois que c'est clair. شوفوا l'exemple. Machine, valeur d'origine 100 000 dirhams, durée d'amortissement 5 ans.
دابا خصنا نحسبوا لو طو دامورتيسمون لينيير باش يمكن لنا نحسبوا به طو دامورتيسمون ديغريسيف عاد نقدروا نحسبوا لانويتي ديغريسيف. طو لينيير سامبل عارفينه هو 100 مقسوم على الديوري دامورتيسمون اللي هنا هي 5 دونك 100 ديفيزي سور 5 هي 20%. منو غنحسبوا الطو ديغريسيف. الطو ديغريسيف قلنا هو الطو لينيير فور الكوفيسيون. الطو لينيير حسبناه هو 20% وهاد لاباراي لا ديوري دو في ديالها 5 دونك الكوفيسيون هو 2 ومنو غنلقاو ان الطو ديغريسيف هو 20% فوا 2 يعني الطو ديغريسيف بالنسبه لهاد لا ماشين هو 40%. دونك لانويتي بالنسبه للبروميير اني هي لا فالور دوريجين 100,000 درهم فوا 40% ça t'égale 40,000. نشوفوا le plan d'amortissement dégressif. Je directement l'exemple. Une machine mise en service le 5 janvier 2015 d'une valeur de 100,000 dirhams est amortissable en linéaire sur 5 ans. يعني الغومارك ديما اللي خصنا نديرو هاد لا ماشين دارت لها لا ميزون سيرفيس في الموا دو جانفي يعني ما كايناش بروغاتا غيتحسب 2015 كامل ما يكونش عندنا كاع بروغاتا في هاد ليكزومبل. فالور دوريجين 100,000 dirhams, durée d'amortissement 5 ans. Taux d'amortissement linéaire 100 sur 5 20%. Au taux d'amortissement dégressif هو 20% fois 2 اللي هي الكوفيسيون يعني لو طو d'amortissement dégressif في الكا ديالنا هو 40%. نشوفوا البلان d'amortissement dégressif بحال الطابلو اللي قبل. l'année 2015 الباز d'amortissement اللي هي la valeur d'origine 100,000 dirhams fois le taux 40% هو 40,000 dirhams. cumul d'amortissement 40,000 dirhams ولا VNA اللي هي 100,000 dirhams valeur d'origine moins cumul d'amortissement هي 60,000 dirhams. deuxième année كما قلنا في الاول البروميير اني هي اللي تنحسبوها على لا فالور دوريجين. باغ كونطخ لي زاني اللي من بعد لا فورمول تاع لانويتي ديغريسيف هي الفي ان ا اون ديبي ديكزارسيس فوا لو طو باش نكونوا واضحين. دوزيام اني 60,000 dirhams فوا 40% غتعطينا 24,000 dirhams. cumul d'amortissement 64,000 dirhams. الفي ان ا 36,000. même chose 2017 base d'amortissement 36,000 dirhams fois 40% غتعطينا 14,400. cumul d'amortissement 78,400. VNA 21,600. غنوصلو لا كاتخيام اني. هنا نركزو شويه علاش كاين واحد نقولو قانون في لامورتيسمون ديغريسيف. باش يطبق لامورتيسمون ديغريسيف خص لانويتي ديغريسيف تكون كبر من لانويتي لينيير. باغ اكزومبل في البروميير اني شحال حسبنا في لانويتي ديغريسيف 40,000 dirhams. الا قارناها مع لامورتيسمون لينيير في لامورتيسمون لينيير لانويتي هي 20,000 dirhams. donc l'annuité dégressive est supérieure à l'annuité linéaire. On opte pour l'annuité dégressive. مزيان. deuxième année إلا شفنا l'amortissement linéaire 60,000 dirhams مقسوم على 4 ans اللي بقات في l'amortissement تعطينا 15,000 dirhams. l'annuité dégressive اللي حسبنا 24,000 dirhams يعني toujours l'annuité dégressive supérieure à l'annuité linéaire. On opte pour l'annuité dégressive. troisième année l'amortissement dégressif حسبناه هو 14,400 ولا كون حسبناه بالطريقه لينيير غيعطينا 12,000. toujours l'annuité dégressive supérieure à l'annuité linéaire donc on opte pour l'annuité dégressive. ملي غنجيو لا كاتريام اني وجينيرالمون فاش يكون entre parenthèses فاش يكون durée d'amortissement هي 5 ans l'amortissement dégressif في les 2 dernières années تيكون واحد الغومارك خصنا نكونوا تركزوا معاها غنشوفوها دابا. كاتريام اني إلا حسبنا l'amortissement dégressif 21,600 fois 40% غتعطينا 8,640. باغ كونطخ إلا حسبناها بالطريقة لينيير غتكون هي 21,600 مقسومة على لي 2 زون اللي بقاو غيعطينا لامورتيسمون لينيير 10,800. واش محترمين هذا القانون ديال انويتي ديغريسيف سوبيريور انويتي لينيير؟ لا. على وداش 8,640 ديغريسيف
قل من 10800 لينيير. في هذه الحاله ما تنبقاوش متبعين لامورتيسمون ديغريسيف، تنتبعوا لامورتيسمون لينيير. دونك في الكاتريام اني غنديرو 21600 باش نحسبوها بطريقه لينيير، غنقسموها على لي 2 ans اللي بقاو. ملي تنقولوا 2 ans كما عارفين حنايا الفورمول تاع لوطو هي 100 sur 2، يعني لوطو هو 50%. 21600 21600 fois 50 ولا 21600 sur 2 les 2 années اللي بقاو غتعطينا 10800 cumul d'amortissement 89200 اللي هي 78400 plus 10800 وال VNA هي 10800. Cinquième année et dernière année VNA de débit 10800 bien sûr غنضربوها في 100%. علاش 100%؟ إما نضربوها في 100% ولا نقسموها على واحد. علاش 100%؟ حيت l'amortissement linéaire تيساوي 100 sur la durée de vie. هنا لي durée de vie تاع l'immobilisation شحال بقى عندها في la durée de vie؟ بقى عندها عام واحد هو 2019، يعني 100 مقسومة على واحد هي 100%. 10800 fois 100 ولا مقسومة على واحد غتعطينا نفس الريزلتا. لانويتا تعطينا 10800 غنزيدوها على 89200 غتعطينا 100000 درهم cumul d'amortissement اللي هي équivalente la valeur d'origine. سيستيماتيكمون الفي ان ا غتكون لا فالور ديالها زيرو. نشوفوا ان اوتر اكزومبل ديال بلان دامورتيسمون ديغريسيف، ولكن في هذه الحاله كاينه بروغاتا ماشي بحال ليكزومبل اللي قبل. كاينه بروغاتا باش نشوفوا البروغاتا حتى هي كيفاش نديروا فيها. Une machine mise en service le 13/4/2015 d'une valeur de 100 000 dirhams est amortissable en linéaire sur 5 ans. يعني سيستيماتيكمون هنايا كاينه البروغاتا كما شفنا في الاول. مادام تشرات في لو موا دافريل يعني ما كايناش العام كامل، كاين بروغاتا. اون بروغاتا العام الاول فيه 9 موا. غنجيو نحسبوها بالطريقه ديغريسيف كما شفنا في ليكزومبل اللي قبل. باز دامورتيسمون 100 000 درهم فولوطو 40% باردون، ولكن ما نساوش نضربوها في 9 مقسوم على 12 تاع البروغاتا غتعطينا 30000. نفس الشيء كيمول دامورتيسمون 30000 في ان ا 70000. دوزيام اني ما يكونش فيها البروغاتا، يعني 70000 فوا 40% لانويتي تنحسبوها كيمول دامورتيسمون 42000. نفس الحاجه في 2017 42000 فوا 40% حنا غاديين. غنجيو بيان سور لي دو ديرني زيكزيرسيس اللي قلنا فيهم تيكون فيهم ديك القضيه ديال لامورتيسمون لينيير تيولي كبر من لامورتيسمون ديغريسيف. في هذه الحاله تنتبعوا لامورتيسمون لينيير. يعني الا جينا شفنا هنايا 25200 غنضربوها في 12 ديفيزي سور 27. شنو هي 12 وشنو هي 27؟ 12 هو لو نومبر دو موا تاع هاد ليموبيليزاسيون اللي غدوزهم في الموا 2018 غدوز العام كامل، و 27 هو شحال باقي لها دوز هاد ليموبيليزاسيون في لونتربريز. شحال باقي لها دوز؟ باقي لها دوز 12 موا في 2018 و 12 موا في 2019 هي 24 موا بلس 3 موا في 2020 يعني 27. الا جينا حسبناها 25200 fois 12 divisé sur 27 غتعطينا 11200. باغ كونطخ الا تبعنا الطريقه ديغريسيف 25200 fois 0,4 غتعطينا 10080. يعني لامورتيسمون لينيير اللي هو 11200 كبر من لامورتيسمون ديغريسيف اللي هو 10080. يعني on va opter pour l'amortissement linéaire. غنحسبوا الكيمول d'amortissement 86000 VNA 14000 2019 الباز d'amortissement 14000 غنضربوها مره اخرى في 12 ديفيزي سير 15 حيت ولينا في لينيير. 12 بيان سور هو لو نومبر دو موا اللي غدوز ليموبيليزاسيون في لاني 2019 بلس 15 اللي بقى ليها في لا دوري دو في ديالها. بقى ليها 12 شهر في 2019 بلس 3 شهور في 2020 غتعطينا 11200. ونحسبوا الكيمول دامورتيسمون الفي ان ا. غنجيو للعام الاخر. ديما قلنا في العام الاخر تنحسبوا لو غوليكا تاع داك الشيء النومبر دو موا اللي تحسبوا في البروميير اني. بروميير اني 9 موا يعني بقاو 3 موا باش نكملوا 5 سنين. باز دامورتيسمون 2800
fois 3 sur 3. 3 هو لو نومبر دو موا اللي غدوز في 2020 بقى لها 3 موا الدوري دو في ديالها في 2020 مقسومه على 3 اللي هي اللي بقات لها في الدوري دو في ديالها اصلا غتعطينا 2800. نزيدو على 97200 غتعطينا 100000 درهم كوميل d'amortissement égal bien sûr la valeur d'origine systématiquement VNA تساوي 0. وبهذا تنوصلوا للنهايه ديال الشرح ديال لي سيستيم دامورتيسمون. تنتمنى نكون واضح، واللي عنده شي استفسار بيان سور يخليه في الكومونتير، وغنديروا ديك الساعه اللايف في فيسبوك باش نشرحوا اكثر، ولا عنده شي غومارك ولا هذه مرحبا. السلام عليكم.